اقليم الشمال من اسبانيا. فسكت الرجل، وليس سكوته علامة رضا، انما يعني كانت الاجابة واضحة في وجهه انه ما جمع احد شيئا. وانا شرطت، قلت لو اكملت المبنى بتاعكم ده ان شاء الله سوف اتي اليكم في اقرب فرصة. فظننت ان شاء الله فظننت انكم يعني كل واحد شجع نفسه، ومن يوق شح نفسه فاولئك هم المفلحون، على اساس ان يعني تكملوا هذا المشروع العظيم الذي هو لكم ولابنائكم. فاتمنى يعني ان لا تنتهي هذه المحاضره الا والخير يخرج من اهل الخير، ولا تردد. وكارثه المسلم مع ابليس انه يعطيه تطعيم سوف. ايه تطعيم سوف ده؟ يعني ان شاء الله بكره ندفع اول رمضان ان شاء الله، بعد رمضان باذن الله، لما نرجع من الحج ان شاء الله، لما الاولاد يتخرجوا، لما البنات يتزوجوا، لما ام العيال ترضى عني. وهذه مستحيلات. بالك انت ام العيال ترضى عنك دي، المستحيلات كم مستحيل؟ الغول والعنقاء والايه؟ والخد الوفد، دول ثلاث مستحيلات. ورضا الزوجة. فإن شاء الله لما ترضى عنك الزوجة ترضى بإيه؟ أنك ترضي رب العباد عز وجل فيما تصنع. فأنا أدعو يعني نفسي وأدعو الجميع إلى أن لا يبخلوا على هذا المكان، ليس بتبرع، لا، أنا لا أسميه تبرع. هذا حجر بناء لنقل، وحجر زاوية لنستمر، وأمان بفضل الله عز وجل لأبنائكم وبناتكم، ولا تستهين. وقلت من قبل إن الإنسان قد يستهين بالشيء البسيط، يقول أنا السنت أو الإيرو أو الدولار هو ده اللي هيبني المسجد. سبحان الله العظيم، الإنسان عندما يبدأ الخير، فلقد بدأ النبي صلى الله عليه وسلم دعوته برجل وصبي وامرأة. الآن المسلمين كام؟ مليار بفضل الله و700 مليون. بدأوا بمن؟ بدأوا بالثلاثة. هؤلاء الثلاثة: خديجة رضي الله عنها، أبو بكر رضي الله عنه، علي رضي الله عنه. هؤلاء الثلاثة بدأ الإسلام وأصبح عملاقا كبيرا بفضل الله سبحانه وتعالى. فلا يستقل الإنسان من فعل الخير. قال أهل العلم: لا تستقل القليل فالحرمان أقل. يعني ما تستقلش انك تعطي رغيفا او دولارا او جنيها او دينارا وتقول هذا قليل. انت لا تدري، لان الانسان يستظل بظل صدقته يوم القيامه. بالله عليك، لما النبي صلى الله عليه وسلم قال: اتقوا النار ولو ايه؟ بشق، بالله عليك، شق التمره. يعني ايش شق التمره؟ كم تمره شق التمره؟ لازم. هل هذه تنجي الانسان من النار؟ نعم، هكذا قال الحبيب صلى الله عليه وسلم. يعني لا تستقل العطاء، فانما الحرمان اقل. الحرمان الانسان لا يشجع نفسه، لان الانسان سبحان الله قلبه عند ماله. والله عز وجل قدم المال عن البر. قال: المال والبنون، ماذا قال ربنا؟ المال والبنون زينة، ولا أساس الحياة الدنيا؟ الزينة مش أساس. أمال إيه الأساس؟ الإيمان. لو لم يكن إيمان هل ينفعني الولد؟ لو كنت أنجح الناس في العالم وأغنى الناس في العالم وأثرى الناس في العالم، وولدي والعياذ بالله بعيد عن الطريق، لا يصلي، لا يتقي الله، يتعاطى مخدرات، يسرق، لا يتقي الله، بذيء اللسان، هل حياتي تكون هانئة بالمال الذي معي؟ وما الذي يخفف من حدة انحراف الولد والبر؟ هو أن لا يأخذ يتصدق في سبيله، إنما يدفع أو يعطي ما يبدي هذه الوجوه المؤمنة الطيبة الأسبان المسلمون في المجتمع الأسباني وغيره أن تكون لهم جذور راسخة. أنا لا أحب المساجد في الأطبية وتحت السلام وفي الكهوف
وبعيدا عن الاضواء وتحت الشوارع. لا، انا احب المساجد هكذا عاليه كعلو من فيها. كيف؟ لان سبحان الله العظيم انا اتمنى يوما ما كل مركز اسلامي في اوروبا وامريكا واستراليا وكندا كما اقول دائما ان يكون فيها غرفه للترجمه الفوريه في سماعات لغير الناطقين بالعربيه او الناطقين بلغه اخرى، ويجلس المترجم يترجم الخطبه ويترجم المحاضرات ويترجم الاسئله. سبحان الله، يكون هناك شاشه عرض، ويكون المركز عباره عن اشعاع حضاري ليس للمسلمين فقط، بل بالعكس واجب عليكم ان تدعوا جيران الحي مره في الشهر على كوب شاي وعلى فنجان قهوه وعلى دردشه لطيفه، وتحصروا العواجيز العجائز الموجودات في البيوت الحرمه اللي عندها 80 و90 سنه تركها ابنها وتركها حفيدها. لا تسال انت عن دينها اي دين تتبع، ولا تسال عن مذهبها، ولكن خلي البنات الصغيرات بناتنا وحفيداتنا الفضلات بوجوههن المضيئه يذهبوا اليها بورده، يذهبوا اليها هل من مساعده، هل ممكن ارسل لك الطبخ؟ والله سبحان الله اذا فعلنا هذا هل يبغضنا القوم ان يحبوننا؟ قضيه اخلاق. قلت لكم ان عظمه القران ان ربعه خلق، ربع القران خلق. ماذا قال ربنا؟ والذي بعث بالاميين رسولا منهم ماذا يصنع؟ يصنع المهمات الاربعه، يتلو عليهم اياتنا ويزكيهم. كلمه الخلق، احنا محتاجين الى سور الاخلاق، محتاجين الى بستان الاخلاق، محتاجين الى ان تشع الاخلاق منه قبل ان تشع على الاخر، ان تشع عليه، ان يتحمل بعضنا بعضا، ان يصبر بعضنا على بعض. تعرفون القصه الشهيره التي اقولها دائما ان عليا رضي الله عنه دخل عليه ضيوف فنادى الغلام فلياتي لهم بايه؟ بما يضيف به الضيف، فلم يجبه الغلام، قال ربما غادر البيت. دخل علي لياتي بالماء او بما يضيف به ضيوفه، وجد الغلام نائما على ظهره واضعا قدما على قدم ويغني. علي امير المؤمنين وده عبد مع الفرقان، فقال اما تسمعني يا غلام؟ قال من اول مره. قال ولم لم تجبني؟ قال امنت غضبك. ده احيانا تكون لين في البيت مع العيال والام تكون حاسمه، فالام تقول للعيال ايه؟ نام في مدارس الصبح، فالعيال مش جايلهم نوم. الجيل العربي جيل سهر، ما اعرفش في جديد يعني الساعه 8 9 الاسبان يناموا، الاسبان اللي من جنس عربي بعد الساعه 12 طب ليه مش عارف الولد نام يا ولد نام يا بنت. فخوفا من الام يغطي كل منهما وجهه، فاذا فتح الاب الباب وتحسس الاولاد انها ليست امهم وانما ابوهم، فكان ده ابويا مش امكم بس حاجه ده مش ليه؟ امن غضبه، امن غضبه، عارف انك لين معاه. فقال لعلي امنت غضبه. خرج علي يضحك ويقول للحاضرين من الضيوف الغلام ينام على ظهره واضعا قدما على قدم ويقول انا اسمعك من اول مره ولم اجبك لانني امنت غضبك. قالوا بعه يا امير المؤمنين. قال كلا انما اتعلم عليه الصبر. بالله عليك انت ليه مش عايز تتعلم الصبر على زوجتك وعلى اطفالك؟ على ما تقام البيوت تقام على اركان 5 زي الصلاه قبلها الشهادتان والزكاه الحج وصيام رمضان. البيوت تقام على امور 5. اول امر، اول ركيزه من ركائز البيوت التغافل. يعني ايه التغافل؟ يعني لا اجلس لزوجتي على كل خطأ ولا لولدي على كل خطأ ولا لابنتي عن كل خطأ فأوقفه وأوبخه وأظهر له عيوبه. لا، تغافل يعني ايه؟ يعني كأنني لست موجودا أو أنني لم أرى. التغافل
يتغافل الانسان عن خطأ له. فرضنا جدلا اخ من الاخوه في المسجد احرجك في امر، او ذكر لك عيبا، او كشف لك سرا، او اساء الادب معك، افضل شيء ان تتجاهل هذا الخطأ بالتغافل. تتجاهل هذا الخطأ بالتغافل. مش واخد بالك؟ اذا قامت البيوت على التغافل تنتقل الى الركن الثاني وهو التغافر. ما هو التغافر؟ انا اخطأت في حقك وانت عفوت عني، خلاص؟ يقال قصة غريبة عن الامام الشافعي، قال استعصت علي نفسي القيام ليلة. فيه ليلة من الليالي جد نفسه بيصلي، النفس ايه؟ يعني كده كان موديل 2015 ويعيش في بلباو وكان ايه نام الصبح، خلاص؟ فشكوت الى شيخ، يروح يشتكي للشيخ، شوف لي حل انا مريض. احنا متى نذهب للطبيب؟ لما العين لا تطلب الطبع تماما، الاذن لا تسمع جيدا، الركب تظهر فيها الام معينه، هشاشه عظام، تساقط شعر، ضربات قلب، صعوبه تنفس. نذهب سريعا الى الايه؟ الى المشفى. ليه؟ لماذا؟ ليه؟ لانني يهمني صحتي، صح ولا لا؟ اخاف على ايه؟ على نفس الهلاك. هل ذهب واحد منا للشيخ وقال له يا شيخ انا من رمضان الماضي ما بكيت في صلاتي؟ في حد يروح يشتكي للشيخ كده؟ لك يعني ايه نكتب الصلاه؟ ليه يعني؟ هنحولها الى جنائز؟ هنصلي وخلاص ولا شيء. الانسان الحريص على دينه اول ما يجد ان ما عندوش خشوع في الصلاه وما عندوش بكاء في الصلاه، وعندما يقرأ القرآن تمر به آية الرحمة فلا تؤثر وآية العذاب فلا تؤثر، يريد أن توقف. لأن هنا إيه؟ لا أتغافل ولا أتغافل، وإنما أتصالح مع كتاب ربي، أتصالح مع صلاتي، أتصالح مع قلبي، أتصالح مع الأوامر والنواهي. أذهب إلى الشيخ ليدلني على الدواء. ليه يا شيخ قلبي قاسي؟ لماذا لما يكلمني يا شيخ فلان وهو من غير جماعتي لا أقبل كلامه؟ ليه لما يكون هو من بلد كذا وأنا من بلد كذا أنظر إليه بتعالي؟ بالله عليك، هل أحد منكم قرأ وأنتم أهل قراءة بفضل الله؟ هل أحد، خلوا بالكم منظمة اليونسكو من 3 سنوات عملت استبيان وإحصائية عن القراءة، وجدت أن الرجل الأوروبي لو رجل مين؟ أنتم بس أنتم ما بين دخلتوا في الاستبيان، في حد ياخد من اليونسكو عملوا الاستبيان. المهم يعني الأوروبي يقرأ في العام 40 كتابا، يبقى بالشهر بيقرأ كم كتاب؟ 3 كتب، صح ولا لا؟ نايمين ولا انتوا في الانسان تعبانين زي حالاتي؟ 3 كتب في الشهر. انت قرأت 3 كتب من ساعة من ولدت امك. وجدوا ان البيئة العربية والانسان العربي كل 80 عربي يقرؤون كتابا واحدا. لا والله تعب، الله يعين، اعانهم الله. ايه ده؟ حتى عليهم تتعب يا شيخ. كل 80 واحد. وجدوا ان الانسان العربي له في القراءة 6 ثواني في اليوم، حتى في الانصات للاولاد. قال ربنا في القرآن اذا قرأ القرآن فاستمعوا له وايه؟ وانصتوا له. وفي فرق بين الاستماع والانصات. فرق. بعض من الجنسيات الاوروبية عملوا استبيان وجدوا ان الاب والام ينصتون الى ابنائهم وبناتهم 16 دقيقة في اليوم. والانسان العربي سلمه الله ينصت الى الولد والبنت 7 ثواني، ما عندوش وقت. قالت البنت الصغيرة يا ابت يا ابت، نعم
قالت له ما اسم الحفرة التي أمام بيتنا؟ لا أنا مشغول بالمباراة النهائية بالكأس، المباراة شغالة. سأل أمك. راحت الأم، يا أمي نعم، إيه اسم الحفرة اللي أمام بيت دارنا أمام الباب؟ أنا أطبخ بجهاز الطعام لأبيك وإخوتك. سأل أختك. قالت أختي، يا أختي إيه اسم الحفرة اللي أمام البيت؟ قالت أنا أذاكر المواد، عندي دراسة جامعية بكرة، عندي امتحان. راحت لأخيها، أخويا ما اسم الحفرة التي أمام بيتنا؟ لا اسمها بئر. قالت طب الحق أخويا الصغير اللي بيحبي وقع فيها. هو الإسعاف رقم كام؟ مش 3 ساعات ولا إيه؟ 19 أي رقم خلاص، فما ينفعش الإسعاف خلاص. الرحلة كل واحد يلقي المسؤولية. الناس تظن المقيمين هنا أن الناس ذوي المركز مسؤولية إدريس وزملاء والشيخ علي بس وخلاص، احنا نيجي نصلي إيه وننتقد. الشيخ أخطأ في حديث، وأنا سألت وجدت أنه حديث ضعيف، والشيخ أخطأ في التفسير، والشيخ أخطأ، والإدارة أخطأت، كله أخطأ. هو ماذا صنع حتى يصلح الخطأ؟ لأن لا سياسة التغافل موجودة ولا سياسة التغافر. يعني ايه سياسة التغافر؟ أنت غضبت من زوجتك، رحت للشيخ أو كبير العائلة أو الواحد كبير السن محترم يصلح بينكم، صلح المسألة، رجعتم بعد 6 أشهر أو سنة في مشكلة أخرى، تعيدوا نفس القضية بتاع السنة الماضية. هذه ليست سنة التغافر. لا، التغافر يعني ايه؟ يعني أمحو الإشكال الذي بيني وبين زوجتي ولا أذكره كالتوبة النصوح. وما تعريف التوبة النصوح؟ ألا يعود الإنسان إلى الذنب كما لا يعود اللبن إلى الضرع. انتوا معايا ولا؟ خلاص دخلنا المحاضرة دخلنا من زمان، من زراب والبيوت وشوفنا السياسة تمشي ازاي. تغافر يعني ايه تغافر؟ يعني امحو طالما تعتدنا يمحى الموضوع ويخلد. لكن ما كارثتنا؟ كارثتنا ان لكل واحد منا للاخر صندوق اسود كصندوق الطائرة، وبيننا وبين الزوجات للاسف الشديد كيسان كبيران، كيس مثقوب وكيس غير مثقوب. يعني كيس فيه فتحة وكيس ليس فيه فتحة. الكيس الذي هو مثقوب في فتحة من تحت أضع فيه حسنات الآخر، سواء هي زوجة أو أخ، يبقى كم حسنة باقي في الكيس بعد 20 سنة؟ ولا شيء. طيب الكيس اللي مش مثقوب مغلق أضع فيه سيئات الزوجة، يبقى بعد 20 سنة الزوجة عبارة عن إيه؟ مليارديرات سيئات. مليارديرات سيئات، صح ولا لا؟ لكن لما الزوجة تقعد مع الشيخ عشان يصلح لها زوجها وأنت أقول لها بنتي ما رأيت منه خيرا قط أبدا والله يا شيخ، أقول بس الكيس اللي مثقوب اشتغل خلاص، الكيس اللي إيه؟ المثقوب هو شغال. فأنت يعني ابن عباس ابن عبد المطلب وقع في الأسر يوم بدر. من العباس؟ عم الحبيب صلى الله عليه وسلم، صلوا عليه. خلال من سمع اسم النبي ولم يصلي عليه صلى الله عليه. لما وقع في الأسر قيد إلى سارية من سواري الأسر، عمود يعني. وكان العباس من الثراء بمكان، يعني هو حالته المادية ايه؟ يعني يلبس الطيب من الثياب ويتعطر، ولكن الأسر والمعركة والسفر 455 كيلو بالجياد أو بالجمال أو بالبغال، وبعدين معركة بدر نفسها، فثيابه تغبرت والعرق والحرب وبعدين سمع الرسول أن